مال هذا عاوتاني؟ علاش جايبو لي هذا؟ هو اللي سرق الدريه الصاف ديال البارح. هبط كمام انت، حيد الكاسك هذا تماك داخل العرس ولا مالك انت؟ شنو هادشي هذا؟ شاف راه ما ديتوش لهنا شاف. ديتيش لا؟ وهاد جوج تليفونات اللي لقينا عندك في جيبك تماك خدام تسوق train؟ لا، واحد ديالي واحد ديال صاحبي. ديال صاحبك؟ فهم، خلي عندك تيتشارج عندك تا صاحبك. نسيف جيبي. نسيف جيبي يا شيخ. انت واش بقى تراوغ معايا؟ واش صحابك انا تنتفلى هنا؟ واش انا مسالي دابا ما عندي ما يدار بقى نساند عارف انت ولا؟ شاف راه الغلط كيوقع شاف. الغلط تيوقع. الله يحفظك. هبط عليا ديك الكلاصه تحت تردوا لي من بعد نقاد لي الطرحه ونوري الغلط. هبط عليا حبيبي. عليا الشيخ باغي ندوي معاك شي هضره مهمه. جلس. شوف، باغي نقول لك شي هضره مهمه، راك عارف. بحال زعما هضره مهمه. هاد الايامات الخدمة ولات ناقصه، مابقاش كيما كانت الخدمه. كيفاش ناقص؟ شنو كاين؟ ما السلعة مابقاش تمشي كيما كانت، فهمتي؟ الدراري راه شنو اش نقول لك، راه الخدمة المهم الخدمة مابقاش عاجباني انا، مابقاش كيما كانت غادا نوبلو ولا شي. المهم هادشي غنقادو لراسي انايا. نوض تشوف كيف دير خدمتك قاده. واخا الشيخ. هادشي غندير لراسي. مرحبا. يلا سير حيد. يلا. يلا. اسمح لي يا الشيخ. ماشي مشكل، يلا. الو. السلام عليكم ورحمة الله. مزيان، هاني مزيان. الله يبارك فيك، خصني نشوفك ضروري. صافي قول لي كش تقول، نتلاقاو، قول لي دابا نسمعو. خصني نشوفك ضروري، عندنا الناس غادي يحصلوها. اسمع لي، نتلاقاو في بلاصة المعلومة ديالنا. مرحبا، واخا من 500. يلا حيد يلا. صافي هذاك المرة واش هبطتي لتحت؟ صافي هبطت. خلي يما تيتبرد تما مزيان، طلعوا لي نقاد لي الطرح ونوري باباه مزيان. راش تصرف لي الدرب نيت. مرحبا بك السي عبد المولى. الله يبارك فيك. شنو بغيتي نقول؟ معيط ليا. اش بغا نقول لك، على حساب هاد الناس انا مطالع بهادشي اللي كندير. كنعرف حتى شي حاجه، انا كنخلصك باش الدوسيات ديالي يدرقوا. راه الناس كبر مني وهما اللي جبدوا هادشي. كنعرف الناس كبر مني لا والو، كنعرف انا ما نبانش حتى شي حاجة ما تشد عليا. حنا كاملين متورطين في هادشي. انت متورط، انا ما عندي حتى شي حاجة، انت اللي متورط. كنخلصك، واش كنخلصك ما كنخلصكش؟ كنعرف حتى حاجة، اي ملف ديالي طاع عندك خاصو يغبر. انا لقاو الناس الكبار مني، راه انا معاك في هاد الورطة كاملة اللي حنا فيها. شنو الحل دابا؟ الحل الوحيد هو انك تخوي من هاد المدينة. مشكل هذه. شنو بان لك السي البيك؟ بحال واحد الشاف نخوي البلاصة، ما شنقول لك انا نبقاو هنا نبقاو مورطين. ما سعد مولا، البلاصة. نزل شوف خدمتك، نزل عليا. شنو دابا الشاف، شنو نديرو؟ نزل démarrer نمشيو، نزل. وقع ما يدار. ايه واخا جميع المعلومات اللي عندنا دابا ان شاء الله نتوصلوا. شكون؟ عماد هاني مزيان، الله يحفظك، كلشي بخير هاني، الله يحفظك. مزيان. زيد زيد، تفضل تفضل، اسير اسير اسير، خذ راحتك. هاني مزيان. على سلامتك. الله يسلمك. وعلاش هاد الزيارة هادي؟ زيارة؟ شنو زيارة؟ ياك تشرب شي حاجة؟ شوف، ما خصني حتى شي حاجة، دير داك الشيء واش بغا يشكل. صافي واخا، مرحبا، اصحاب الخاطر. عرفتي اش اتصلت بك؟ لا ما عرفتش. خاصنا تسمعني ماني مزيان، راه ماشي جينا باش نلعبو. انا كبرت في هاد الدوار وخرجت منه مشيت للمدينة، ماشي باش نخدم ولا نضرب تمارة ولا نقرا، كاين لا خدمة لا قراية لا والو. انا كنت تاجر في الكوكايين. كوكايين؟ كوكايين، اسمع مزيان. كنسمع. اول واحد فكرت فيه هو انت، اتصلت بك حيت كبرنا خوت، وانا عارف هادشي ديال التحراميات. بغيتك تخدم معايا في هادشي، واش مستعد ولا ما مستعدش؟ مرحبا، نخدم معاك. حسن، انا مادام جيتي عندي، حسن، انا ماشي غنبيعو الكارو ولا غنبيعو جوان ولا غنبيعو النيبرو. شوف، كون هاني، نموت معاك في اي حاجة. فيها الموت هادي. ما عنديش المشكل. السلعة هي. مرحبا. قاده. جمع l'équipe ديالك، قاد الامور ديالك قبل ما ننسى وجي ما يبانش. حاول انت تعطيه شي لقب راسك باش انت ما تكونش مشابه على البوليس. لا كون هاني. الدار باقي مشيتش ليها. ثاني حاجة ما تتصلش بيا تنعيط لك. صافي حتى شي كون واحد هاني. ما عرفني يجيش. صافي كون هاني. صافي. صافي كون هاني. قوم الامور ديالك ما يقول ما ننسى. هاك باش تتحرك. تهلا في الدراري وتهلا في الناس ديال الزنقة. مرحبا. حسن اودني. يلا الله يعاونك. تهلا في راسك. يلا. راني نشوف هاد السلعة هادي. قال لك نخدمو علاش لا. او تا اش هادشي هذا؟ تا هذا اللي ناوي باغي يخرب في هاد الحومه. او شي كاع ما عندنا في حومتنا كاع. كيصحابينا حنا عصابة، تا هو بوحدو مافيا. شي هذا؟ غاري غاري نخدمو مع هاد. جابنا دابا نشوفو خاصنا عاشق دابا. الو السلام عليكم. هو هذا شنو خاصكم؟ المهم شوف، صيفط واحد من الرجال ديالكم، انا صيفط واحد من الرجال ديالي. بقاو على الاتصال. بيك. ويش؟ غترجع لبوزنيقه. مرحبا. غدير السلعة واحد ال client. ولكن عرفت الشاف شنو طرا لنا بوزنيقه. المهم شوف غير سير غتلقاهم كيتسناوك. مرحبا. بقاو على الاتصال. مرحبا الشاف. جمع السلعة. بزاف هادشي راه بزاف ليا، راه معاك ولدك على الزبدة. فين هو عزي؟ فين هو عزي؟ فين هو عزي؟ عزي. وعزي وفين؟ وفي الحمام. وشوف المهم وجد معايا راسك، راه بغينا نخدمو. غدير ليا كاريطه في راس الحومه. اسمعني بعدا، اسمعني. غتحطي ليا اللي داخل واللي خارج، كلشي خصو يكون ديالنا. السلعة كاينه موجودة. صافي يلا سير على مولانا. يلا دابا حسن. ايوا خويا بخير. مزيان. قول لي اخويا الخدمة كي غادا مزيان؟ لا غادا الامور مزيان، كلشي قاد، كلشي موجود، كلشي قاد شي، كلشي قاد. السلعة فرقت على الدراري خدامين ناضيين confiance، ما تخافش. ما بغيتش تطيح في شي خطا. ما تخافش، كون هاني. تا من السمية راه بدلت السمية، وتا الدراري كل واحد عطيتو السمية ديالو. صافي يلا حي. يعني 20 هو داك 20 سيجارة ورا فلوس. دابا الدرهم كارو ولا 30 ريال. الصباح هذا حتى العشية ونعطيك 10 انا كارو دابا نحلوها عيني. دابا الدخان صافي دابا ما نبقاو نكثروا في اللوبي، عطيني كارو. هاكا خي كارو، هاكا ما نديرو معاكم والو في هاد البلاد، هاكا كارو ونبقى نتشاهد. الله يفولك اخاي الزين. هاني عشيري هاني. شو على بلاد ديال مو كارو تا هو ولا كي جايب فينا درهم، كارو بدرهم دابا. شنو الحساب الله يحفظك. حيد حيد عليا من حيد. دخل. السلام عليكم. واش داكشي شنو؟ الشاف عنده واحد الشكاية الشاف. اجي سالي الشاف appel ديالو. يلا سيدي مع السلامة مع السلامة، الله يعاون الله يعاون الله يعاون. السلام عليكم. معكم ديجا داكشي تما. الشاف عندنا الشاف واحد الشكاية في الحومه ديالنا، داكشي ديال التبزنيز راه ولينا كنشوفو شي حوايج قدام والدينا راه ما كنفهمو والو. فين البلاصة هادي كاينه؟ فين البلاصة؟ في الحومه عندنا هنا. فين شنو الحومه هادي؟ زنقه 17. زنقه 17. باقي نفس المشاكل عاوتاني؟ باقي ما فهمنا والو، كلشي كتشوف داكشي بعينيك، حنايا ما بعاد على داكشي ومشاكل بزاف د الحوايج. الناس عارفهم؟ عارفوا دوك الناس؟ لا عصابة هما راه بزاف. كيفاش عصابة؟ واش هما في الحومه ديالك وانت ما عارفهمش؟ لا ما كنعرفهمش. تشوفهم في وجههم؟ كنشوفهم نعرفهم. واخا خذ النيميرو ديال التليفون ديال هذا ومن بكره نعيطولك. صافي؟ مرحبا. حنا غنشوفو شنو كاين تما. يلاه سير لعندك. شكرا. اش بالك في هادشي يا الشيخ؟ هادشي كيكلو تيكثر تما لا؟ كيكثروا هادشي. واخا. واش كارو مرحبا. ما كاش 10 فريدة ما خاصكش العيب ياك. فكت كنت انا خدام هنايا ياك. خدام هنا. شنو داك الشوكل هي؟ كتلقاها تما تما. الا ما كانش تما فيكم تلقاها تما. تما العفو عليك. هاني الله يسهل. 10 خويا دابا تجيب لي 10 تبقاش تبقى تمرضني في الصباح هذاك وصاحبي. هادشي كارو هكاك قول لي كارو، بقى تجيب لي 30 ريال، مشات تبقى تجيب لي درهم تقول لي كارو الصباح هذاك. الله يفوت تبارك. من معاك. نقول السلام. هو السلامة مقطوعين اصاحبي حتى الصباح هذا. راه راه كاينه شي سلعه مزيانه راه زوينة. باينة. صافي دابا ما عنديش، دابا من يكون عندي نجي عندك. صافي ديما انا ديما انا حيد. صافي خلي معاهم. تقولوا لي الديب الديب هو اللي تقديت من عنده هنايا، هو كاين هنايا في الدورة هنايا. واخا عرفت. الشيف لا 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 الشيف ما داير والو، الشيف ما داير والو، الشيف ما داير والو، الشيف شوف الديب راه الشيف ما داير شي حاجة. راه مشوار. دابا غادي تجيني نيشان بلا ما نبقى، حيت انا ما مساليش لك بزاف. شحال تاخذ مزيان؟ 30 درهم. 30 درهم. هذاك خونا شي يقولوا لي في الحوم سميتو حسن علي الدين. حسن علي الدين. انا غنولي معاه حتى على بالك باش نشري غير بلاتي. انت دابا عاد تتقدم. انا مستهلك الشاب. مستهلك. وعارف مستهلك شحال غادي ندير الحبس؟ ما عارفش الشاب. ايوا راه من 3 شهور حتى العام. انا مستهلك الشاب. مستهلك. واخا سني لي على الاقوال ديالك. واخا يلا هبط لي يدا لتحت. مستهلك. الحومه ديال الحاضيه والتحنزيط فو يخ. وبلاد ديال با كي دايرة ابقى حاضر الجاي. ولكن بيني وبينك ما كاين لا congé لا والو. هاد الساعة تنقي عليا البراش كامل. قلت لي هذيك المراة اللي كانوا ديك النهار سرقوا لها الحوايج هذيك من السطح ولا واش درتو معاها؟ شدينا دوزنا لها كانت تتحقق معاش ياك؟ يلاه مزيان. ماشي. نجيبكم. هاي قاعد يكتب يطلع. امتى هادشي؟ ها؟ تمورتي من الدار انت؟ شحال من واحد ولا شحال؟ جوج. منين دازو؟ المهم اسمع مزيان، بقى حادي معاهم مزيان، بقى حادي معاهم، انا غنشوف كيفاش دير باش نخرج من هنايا. المهم بقى حادي معاهم مزيان وباش ما كان اتصل بيا. يلا. مشكلة أخرى عاوتاني. اسمح لي نسولك. بلاتي اخويا واحد دقيقة. التنوضة شي واحد تيقولوا لي حنا شي هنايا. راهو دار محاد قاع فيها دابا. صافي انا رايح تما رايح. شوف لي اخويا طلق عليه. يلا بحال تيبان لي 10 حتى برا كيسولنا راه طار من تما. يا خي ايامنا ولينا عيالاش. شوف شوف هاو بيك فينك هنايا جيت في الغابة. شوف قاتم قاتم ما تحرك ما حتى شي حاجة حتى نجي عندك. قاتم تابعيني قاتم. سيدي مالو اصاحبي مالك هاني ولا مالي مالك اصاحبي؟ شنو تابعينا فين هما؟ ودي بداو فوالا بلاصتي ديال اصاحبي خدنا المارو. كيفاش وصلتي عندي دابا؟ جوج عيالاش خدموا الزبل ديالكم. كتصعب الشيخ نهربوا الخيول. رجع رجع رجع. شنو ديالك؟ الشيخ ما درتش والو، ما درت حتى حاجة. كاع ديالك. ما انا ما خليت هذيك شوف هادشي كامل والله سير حتى ليا وقول لي شنو عندك. ماشي غنمد. حتى ليا وقول لي شنو عندك. انا برب الشيخ. راسك شريك مز راسك بغيتي تجقر. ديما نقول لكم هو البيك قرب كلشي، انت هو رئيس العصابة. واش شي حاجة عندي؟ ما بغاش يقرا الشيخ. اسمع ليا، هز راسك وهضر معانا. 12 ديال الليل دابا بغينا نمشيو للناس. حسن لك تقر. واش شي حاجة عندي؟ اسمع ليا، الهضرة اللي قال بيك ماشي هي اللي قلتي انت دابا. قلب في الدار ما لقيتش حسن لك والو. غادي تقر. قلب في الدار ما لقيتش والو. هضر مقاد اصاحبي، هضر مقاد. حسن لك غادي تتعاون معنا وتقر. ما نتعاون معكم، لا عندي شي حاجة نتعاون معكم، ما عنديش. شوف الشيخ شوف الشيخ، مخبرين سريين قالوا انك انت رئيس العصابة والضربه اللي ضربته بوزنيقه انت هو مولاها، وقال بلا ما تبقى تدوخنا. وانت هو الرئيس عصابة. حسن لك تقرني. شوف ما عندي حتى شي حاجة. البيك قرب كلشي. قر قر ما غاديش تقر، ما غاديش تقر. شوف ما عندي ما نقول لكم، شنو نقول لكم؟ شي حاجة ما كايناش، شي حاجة ما دايرش انايا نقولها لكم. ادلة كاملة على ضدكم. حسن لك غادي تقر ليا. شوف الشيخ الاقوال اللي قال البيك واللي قال هو كذا. ولا ما قريتيش غادي تغرق حبس. غادي المحضر انت سيني المحضر ديالك. هبطوا الكلاس هذا.